باستوديو ال MTV عم نسوي ال promotion ل Dancing with the Stars. كان نهار كثير مهضوم، هي أول مرة بحياتي بتفاجئ بهيك نهار إنه أنا عم بهز وعم بفطل يمين وشمال وعم بعمل بوزات، يعني ما بحياتي عندي هذا الشغلة. جنيت شوي، انبسطت، نسيت حالي. هذا الشيء رح ياخذ العالم. رح حب حالي كثير بالرقص، واكل العيش مر. تصوروا عم اشتغل رقاصه لحتى اعيش. محمس له لدرجة كثير كبيرة، مع انه ما بعرف ارقص ولا شوي. Dancing with the Stars برأيي رح يكسر ال ratings بال audience. ليش؟ أول شيء محطة كثير قوية. ثانياً 11 dancers professional dancers من أفضل ما يكون. ثالثاً 11 celebrities فايتين فيها على ال maximum، وكل واحد منهم حاطط براسه إنه هو رح يحصل على اللقب. أنا برأيي ممكن هالبرنامج يغير المعادلة بالنسبة لل entertainment بالعالم العربي. My name is Darren Bennett. I'm here in Lebanon for the very first series of Dancing with the Stars. I've worked on many versions of Dancing with the Stars around the world, and Lebanon is no different. It's just as big, we've just got as many celebrities, the set is going to be absolutely amazing, and I can't wait for it to start. Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o Greg é bom. Competition كثير قوية، ال girls كثير قوية، ما في ولا وحدة يعني، كلنا ذات ال level، وهيك مثل ما عم تشوفوا. Brilliant, it's fun. I mean, it's water and it's dancing and I love both, so. Okay, اول شيء كنت هتلين هم قبل ما اطلع ارقص على المي، so اول مرة بعمل هيك شيء، خطوة jumping lifting، so بعتقد انه زبطت وهلا كثير مبسوط انبسطت. في شوية روح competition déjà، يعني كل واحد هيك شو رح يعمل، وانا حابة اعمل هيك، او انا كيف بدي اعمل شعري، او انا كيف بدي، يعني اكيد كل واحد حابب يظهر شوي اكثر. هذا البرنامج اخذ ضجة عالمية، وبعتقد ومثل ما عم شوف انه ال MTV عاطيته حقه وزيادة، فبتخيل رح نكون stars فوق stars. يعني هذا البرنامج رح يعطينا نحن نجوميه كثير كبيرة ما كنت بتخيلها بالوقت القصير هلا. Gusttavo Lima.